اشتق اسم آخر لرجل من اسم نصر. يلا آيات. ممكن تعيد السؤال؟ اشتقي اسم آخر لرجل من اسم نصر. شو نقول بعد؟ نصير. نصير؟ نصير. برافو، نصير موجود وهو خامس احتمال. شو تقول قبس؟ ناصر. ناصر. ناصر أقوى احتمال طبعا، قبس وناصر. إذا من حقك الآن أن تقرر أن نجي وياكم بالسؤال لو نروح وياهم نلعب وياهم. يعني اللعب هو لا الهم لا من البداية تكرم. يلا إذا قبس تفضل، ويلا ست آيات ونجي وياكم. علي، أجي وياك علي. السؤال بسيط، اشتق لاسم آخر لرجل من اسم نصر. قال ناصر ونصير. بعد